اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام
میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم
یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والإکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال
الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله
اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ
إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال
الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا
یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن
الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ
الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام۔
والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم
الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام
لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم یا واحد یا ذا الجلال والاکرام